اولي غادي وطنكسر رجلياتي ضروني رجلياتي ضروني عباد الله. دابا التلبين قالت لاكارت ناسيونال باش ندوز الوطني البصمه ديالي ما كايناش ما غاديش تبقى جدي البصمه ديالي بغيتي للمان. يا ربي كنت الحلم يا ربي كنت الحلم يا ربي يمكنش يا ربي السلامه مالك يا شبيتي يا بنت الحرام خليني نغسل المان ماشي نوبتي اليوم ولا مالك اش هادشي لنا كاع بالسلامه ياك جالسه لنا دام يفطر تقيدي فيا ياك وجهك وجه الصلاه والله يا بنتي حتى نقولها لماما بالله ايوا قولها لها ايوا انت راه غادي نحطك بوجهك غنقول هذاك النهار فاش مشيت تقطي راه تلاقيتي به وراه صورتك يلا قولها لها ايوا لا انا راه مصورك بلا لي لونتي اللي تلبس وبلا داك الفوندو تاع اللي في وجهك قال لي ما غادي نحطها في الواتساب قال لي شوف اللي يسوى اللي ما يسواش يلا اش بان لك انا اصلا ماشي من المستوى اصلا انت بدا حاسداني وحاقداني عرفتي علاش حيت انا صغر منك حيت انا جاوني الخطاب قبل ما يجيوك انت كيفاش انا راه عرفت هادشي من امتى يلا دابا جات الوقيته فين غادي نقولوا لك اجري تجري وديري ريجيم تجري عمرك غتوصلي في صالتي اش هاد المستوى هذا انا بنت حسد اختي الله يرحم حتى من هنا يا اختي والله العظيم صافي تقداو ليك اجي هضرتك اختي واخا